الليل بيتم القبض على ديفيد وبيتحقق معاه في جريمة قتل بوب، وأثناء التحقيق بتدخل عليهم واحدة من المخابرات واسمها كارفر، وبيتصدم ديفيد لما كارفر بتوري له صور ومستندات بتثبت له بيها إن مراته إيما قاتلة مأجورة، وإن هي مطلوب القبض عليها في أماكن كتير حوالين العالم، وده غير إن إيما اسمها الحقيقي هو أنا. وبيعرف ديفيد إن هي انتحلت هوية ست ميتة واسمها إيما، وإنها عاشت معاه طول السنين اللي فاتت دي بهوية مزيفة. وبيعرف ديفيد كمان إن بوب قاتل مأجور وإن إيما هي اللي قتلته. وبيظهر إن ديفيد مش مستوعب كلام كارفر، وكمان مش مصدق كل اللي بيحصل ده، لكن كارفر بتقوله ان هو لو دور في بيته اكيد هيلاقي حاجه تثبت له ان مراته قاتله مأجوره. وتاني يوم ديفيد بيدور في بيته وبيلاقي صندوق كبير في المخزن، واول ما بيفتح الصندوق بيلاقي جوازات سفر مزيفه كتير وادوات تنكر واسلحه. وفي الوقت ده في المانيا ايما بتقابل بيتر وبيديلها الحاجه اللي هي طلبتها منه، وبتكون جوازات سفر مزيفه لجوزها ولاولادها. وبيتفاجئوا ساعتها ان في عربيه ماشيه وراهم وبتراقبهم، فبيفهموا ان هم من المنظمه. وبتطلب ايما من بيتر ان هو يوقف العربيه بسرعه، وبعدها بتنزل ايما من العربيه وبتدخل الحانه، فبيدخل وراها اتنين من رجاله المنظمه وبتحصل بينهم مطارده قويه، لكن ايما بتقدر تسيطر على واحد منهم وبتضربه وبتفقده الوعي. وساعتها بتخرج من الحانه بسرعه وبتجري في اتجاه مترو الانفاق، فبتجري وراها واحده من افراد المنظمه، فبتدخل وراها محطه المترو وبتفضل تدور عليها، لكن ايما بتخدعها وبتهجم عليها وبتاخد منها مسدسها واللي بيكون فيه طلقات مخدره، وبتضربها بطلقه منه وبتفقدها الوعي هي كمان. وبعدها بتخرج ايما من محطه المترو وبتلاقي بيتر واقف مستنيها بعربيته، وفجأة بيحصل عليهم إطلاق نار من واحد من أفراد المنظمة، فبيطلع بيتر مسدسه وبيفتح النار على الشخص ده، وبعدها بيتحرك بسرعة بعربيته وبيمشي من المكان. وبعد شوية بيقف بيتر على جنب الطريق، وده لأن هو اتصاب برصاصة وإيما كمان مش عارفة تنقذه، وده لأن إصابته خطيرة جدا وبيموت. وفي اللحظة دي تليفون بيتر بيرن وبترد إيما وبتتفاجئ إن هو جوزها، وبتعرف منه إن هو لقى تليفون بيتر في الصندوق اللي هي مخبياه في البيت. وبيحكي ديفيد لإيما على كل اللي حصل، وبيقول لها إن هو بيتصل بيها علشان هو عاوز يسمع منها الحقيقة. فبتتأثر إيما وبتقوله إن هي فعلا قاتلة مأجورة، لكن هي سابت المنظمة اللي بتشتغل لحسابها، وعشان كده المنظمة بتطاردها في كل مكان. فبيقرر ديفيد إن هو يسافر لها ألمانيا، وده علشان يعرف منها القصة الكاملة للموضوع، وكمان علشان عاوز يكون جنبها، وده لأنه بيحبها. فبتحاول إيما إن هي تمنعه من السفر وبتفهمه إن ده هيكون فيه خطورة على حياته، ولكن ديفيد بيصمم على رأيه وبيسافر لها. وتاني يوم ديفيد بيوصل لألمانيا وبيقابل إيما في الحانة، فبتحكي له إيما إن أبوها كان بيشتغل ضابط في المخابرات، وإن هو بعد ما تقاعد أسس منظمة أمنية خاصة مع شركة اسمها كارفر، ولكن بعد فترة أبوها مات ووقتها هي كانت لسه صغيرة. ومن بعدها وكارفر هي اللي ربت إيما وعلمتها ساعتها كل الفنون القتالية، ودربتها كمان على استخدام كل الأسلحة، وبعدها أجبرتها تنفذ أعمال اغتيالات كتيرة. ووقتها كارفر كانت مفهمة إيما إن الناس اللي بتقتلهم دول يبقوا جواسيس وأعداء للوطن، ولكن إيما لما كبرت عرفت إن كارفر كانت بتخدعها